اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی والصلاة والسلام علی رسول اللہ اما بعد انی اريد ان القی امامکم خطبۃ وجیزۃ حول الموضوع سفینۃ نوح علیہ السلام بارک اللہ فی ذریۃ آدم فکان فیہا رجال کثیر ونساء وانتشر ذریۃ آدم وکثرت وَكَانَ النَّاسُ عَلَى دِينِ أَبِيهِمْ آدَمَ يَعْبُدُونَ اللَّهَ وَلَا يُشْرِكُونَ بِهِ شَيْئًا وَكَانَ النَّاسُ أُمَّةً وَاحِدَةً أَبُوهُمْ آدَمُ وَرَبُّهُمُ اللَّهُ وَلَكِنْ كَيْفَ كَانَ يَرْضَى إِبْلِيسُ وَذُرِّيَّتُهُ بِهَذَا فَأَرَادَ الشَّيْطَانُ أَنْ يَدْعُوهُمْ إِلَى الشِّرْكِ فَأَمَرَهُمْ بِاتِّخَاذِ سُورِ صَالِحِينَ وانتقلوا من الصور إلى التماثيل وكثرت هذه التماثيل فيهم وصار الناس يعبدونها كما يعبدون الله من قبل وغضب الله على الناس غضبا شديدا وأراد أن يرسل إليهم رجل منهم يكلمهم وينصح لهم وبعث الله نوحا إلى قومه وكان نوحا رجل عقيلا حليما نصيحا شفيقا صادقا أمينا فقام نوح في قومه يقول للناس إني لكم رسول أمين واجتهد نوح كثيرا أن يؤمن قومه ويعبدوا الله ويتركوا الأصنام ولكن قوم نوح لم يؤمنوا فأمر الله نوحا أن يصنع سفينة كبيرة فصنع وجاء وعد الله فالعياذ بالله ونجح من ركب سفينة وهلك الآخرون وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.